نبداو في وصفه كاشير، بغيت نجاوب على واحد السؤال كيجيني بزاف ملي كيبانوا عندي وصفات بهذا الشكل. بزاف ديال الناس كيسولوني علاش ما لقيتهاش في Cookidoo، والجواب هو ان هادو created recipe، يعني وصفات خدمت عليها بنفسي، جربتها اكثر من مرة وتاكدت من نجاحها، ومن بعد سجلتها باش تبقى منظمة وسهلة التتبع على الترموميكس ليا وزبوناتي. هاد ال created recipe ما كيبانوش في البحث العادي ديال Cookidoo، وكنشاركهم حصريا مع زبوناتي باش يستافدوا منهم، بالاضافة لالاف الوصفات موجودة في Cookidoo. يستافدوا من groupe واتساب لتبادل ديال الافكار والتجارب والوصفات بيني وبين زبوناتي، وحتى groupe خاص بمالكي TM7 فقط، كنشارك فيه الدروس، الشروحات ووصفات جديدة بشكل منظم في بلاصة وحده. وزيادة على هذا الشيء كنشارك معهم playlist خاصة فيها شروحات TM7، نصائح وحلول الاسئلة اللي كتكرر بزاف، ووصفات غير متاحة لل public. وكل زبونه جديدة كتحصل على welcome service كنشرح فيه شرح عام للترموميكس TM7، Cookidoo و manuel، وكيفاش كتستافد من جميع المميزات ديالو من اول نهار. والاهم من هذا الشيء كامل هو انني كنكون متواجدة باش نجاوب على الاسئلة ونساعد زبوناتي كلما احتاجوا المساعده. اذا مازال ما عندكش ترموميكس TM7، سواء كنتي في المغرب او امريكا، او بغيتي تاخديه وتبداي تستافدي من خدماتي الحصريه، تواصلي معايا عبر واتساب. واذا عندك TM7 وبغيتي تستافدي من هذه الخدمات اللي كنشارك مع زبوناتي، تواصلي معايا وغادي نشرح لك الشروط كيفاش تقدري تنضمي لهذه المساحة الخاصة بحال زبوناتي.